مش أنت. برنامج يقوم بإجراء تجارب علمية ونفسية واجتماعية عبر الكاميرات الخفية ليكشف ردات فعل اللبناني والمجتمع ككل عندما يوضع في موقف حساس أو مثير للجدل. أنا علي موقف. لا ما معقول. أنت بترضي ينقطع شيء؟ ما هي سمات اللبناني وردات فعله تجاه التعصب والكراهية والظلم؟ مثلك لأنه طلع مش مظبوط. مش أنت. 3 بعد الأخبار على الجديد.